معنا زحمن زنبره أبز قرراي عبي سحي زنبره كاب استفعل الإحمامات يتفويسه على 10 ساعات بدي أكسجين كتصنح كإله أنا أبرهتي قالوا يبهان مأماتي سعود عربي أبز منستر زي استجبر اللي نعي بطعمي عبي نجار مالتي كاب استفعل الإحمامات يتفويسه أنا قن ناتي راح زي كل نايزة مزلخوه مجازا كمان نايزة عرب مسألة لا ناي بزي كستايا تتنفسني بزي كل نجار ناي تايز بهالي تتنفس سب الصورة تتنفس كربون ديوكسيد ناي توصانيا كربون ديوكسيد بماشين ليت دوصلا تاسبيت قن ن4 ساعات يا تتصنح بزي نسو ن10 ساعات بدي نسو تصنيحة كبرنا أملاح نستتصلي الله امين أكسجين ون لعلي 10 ساعات بدي أكسجين كتصنح كإله كاب تتصلي الله مالتي كبرنا أملاح ناتيون እግዚአብሔር ይመስገን بتملاس سامسيلو زوصلي ናይ بحق كبرنا أملاح قوي زعمن زنبره أبز قرراي عبي سحي زنبره أما عنا طي زحمن زنبره ናይ بحق أبز منستر زي عبي فوسية تفويسة أنا مالتي أبدك أي زخانة ون أبز تسأليس أبدك أي زخانة أبدك أي مسمع سئنا النيران أبدك أي ون كمو خينو دك أي كلولا لن كل زيابير مسكني لنا أنا عيفلتاني مستتسألي يجن እግዚአብሔር ይመስገን ክብላን ጀሚረን ደቀይሞ እቲ ተሐጓሰይ እቲ ጸሎተይ ጎይታ ስለ ዘስመረለይ ድማኒ በጣዕሚ እዘመስግን አዘ እዘመስግነኩም ጎይታ ይባርክኩም ጎይታ ስርሑ ይገብር አሎ ይፈውስ አሎ ተፈዊስና አይናሞ እግዚአብሔር አምላክ ኢሉ አጠቢቃ ከም ትዝርጋ ሐብዝ ሚኒስትር እዚ አሚን የዛአቱ እምነተይ ካይኮነለ እግዚአብሔር ይመስገን አሜን ክብርን መንፈስ ቅዱስ